هذه الحافلة اللي لفتت انتباهي تكون حافلة لنقل اللاعبين من وإلى الملاعب، من الفنادق للملاعب، ونقل اللاعبين اللي جو راح يشاركوا في في الشان. إذا كان بالفعل هذه الحافلة، إذا كان بالفعل. خبر موجود في الكثير من المواقع هم بعد. نقول لهم يا جماعة اتقوا الله وما تبادوش، هذو لاعبين ما مش محابسية، لأنه الحافلة هذه تاع المحابسية. ومن بعد الجزائر غلطة. الحافلة هذه راهي blindée تاع محابسية، هذه راهي مضادة للرصاص ومضادة حتى للحجارة يعني مضادة للتكسير، الزجاج تاعها مغطي. ماهوش مسألة هذه يناقشوها عامة الناس ولا يناقشوها الرويبضة، ولا خاصة الآن في ظل هذه التكنولوجيا تاع الأقمار الصناعية والثورة هذه تاع الاتصالات، مسألة الأقمار تاع التجسس. إذا هذه الحافلة راهي لنقل المساجين، لازم نفرقوا ما بين المساجين محابسية وما بين لاعبين، تبارك راح يجيبونا لاعبين. المجال الإقليم تاع البلاد تتحكم فيه الدولة، ما تتحكمش فيه الفيفا. إذا كان بالفعل هذه هي تاع محابسية.